يا نهار ابيض، ايه اللي انت عملتيه ده؟ ده افترا. اهلا صديقي الصامت، الحمد لله على السلامه. شكرا ان انت جيت فرع مدينه نصر حسن المامون. عايز تعرف ايه؟ صديقه الصامته كانت كاتبه ايه في الورقه؟ عزماني انا وانت على السحور فرع مدينه نصر حسن مامون. يلا بينا. يلا بينا صديقي. بقول لك ايه، مش عايز مقالب تاني، خلي اليوم يعدي على خير. قول يا رب. اقول يا رب. اهي جت اهي. اهلا صديقتي الصامته. بعدين اهدى شويه. انا مش عايزك تزعلي منه من اللي عمله المره اللي فاتت. لا زعلانه، لا ما تزعليش. هنتسحر مع بعض ونتكلم مع بعض، ماشي؟ يلا بينا. يلا بينا. شايف الكرم يا صديقي؟ عزمتنا على ايه بقى صديقتي الصامته؟ سمان مشوي، كوسه بالبشاميل، وكفته رز، وملوخيه، وفراخ بانيه. ايه رايك في السحور ده يا صديقي؟ ايه رايك؟ مبسوط انت صح؟ انت كده بسطان. ايه الكرم بتاعك ده؟ يلا بقى هنبدا صفحه جديده مع بعض. خلاص يلا نتسحر بقى. يلا بينا. لا ليه؟ الله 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 الله. في ايه؟ في ايه؟ انت هتخطفيه تاني؟ يا نهار، يا نهار ابيض. انت عملت ايه؟ خطفتيه تاني؟ يا نهار ابيض، ايه اللي انت عملتيه ده؟ ده افترا. استنى بس. استنى، انت بتعمل ايه؟ ده هيموت واخد من بنيه. انت جايبه له ناس كمان تقف وراه؟ انا هاكل؟ طب هو لا، انت اللي عملت كده في نفسك. انت عارف المره اللي فاتت انت اكلت اكلها، بتقول لك اقعد ساكت. يلا نسحر انا وانت. يلا بينا. يا سلام بقى على الكوسه البشاميل وجمالها. انا عايزك بقى ايه، تستمتع وانت بتتفرج كده. كفته الرز اللي انت بتحبها ايه؟ يا سلام، تعزيم عليه كمان. انت عماله تضايقيه بالاكل. البانيه كمان هو متكتف. طيب كمان هاكله انا ممكن؟ لا، ده صعبان عليا والله. انت بتديله سمان؟ يا سلام على الاكل معاكي، طعمه حلو قوي. يا ابني انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ ايه ده؟ ايه الزحمه اللي تحت دي؟ انت راكن عربيتك صف تاني؟ طب انزل حركها وتعالي. بقول لك ايه، انا هفوقك دلوقتي بس تاكل بسرعه لغايه ما تيجي وهربطك تاني. اتفقنا؟ هي ربطك ايه ده؟ ده انت اكنك كل دي ربطه مفتريه قوي على فكره، بس انت اللي جبته لنفسك برضه. اقول عليك ايه طيب؟ يا نهار ابيض، ايه ده كل ده؟ خليه جنبي كده. يلا كل اي حاجه بسرعه بقى. انت بتعمل ايه؟ خد.